Bonjour mes élèves du premier secondaire. Notre leçon aujourd'hui, c'est dans la opération sur les vecteurs dans la géométrie. Premièrement, règle du triangle pour l'addition de deux vecteurs. Comment faire l'addition de deux vecteurs? Un dit AB représente le vecteur U, par exemple, un dit AB vecteur U, ou un dit vecteur تاني BC هنقول عليه V. عايز اعمل الاديسيون بتاعهم، طبعا الفيكتور ده هو زي الديبلاسمون، فلما اقول AB بلس BC يبقى الديبلاسمون بتاعي AC. يبقى اقدر اقول ان U plus V est égal à AC, ou bien AB plus BC est égal à AC. و cette relation connue par la relation de Charles. ده اسمها relation de Charles اللي هو ده plus ده égal à le vecteur AC. Exemple. Un bateau parcourt 300 mètres vers l'est. bateau بيجري 300 متر vers l'est. كده. بعد كده vers le nord, pardon, 300 mètres vers l'est et 400 mètres vers le nord. 400 بعد كده متر vers le nord. Calculer le déplacement du bateau. يبقى premièrement هو اتحرك كده عباره عن 300 وطلع كمان 400، يبقى هو بيطلب ايه الديبلاسمون بتاعي، يعني عايز اللونجور بتاعت AC. طبعا اقدر اقول ان هي بالبيتاغور، لو دي 300 ودي 400 يبقى دي بالبيتاغور اقدر اجيبها ايه 500. واقدر اجيب الانجل كمان، الانجل يبقى تونجونت اللي هو الاوبوزي سور لادياسون، يعني 4 sur 3 شيف تونجونت 4 sur 3 يبقى عامل انجل ب 43. بقى كده عندي النورم وعندي الديجري واقدر اكتبها بالفورم بولير. كالك ريمارك امبورتون طبعا هنا، طبعا زي ما اتفقنا ان هو الفيكتور في والفيكتور يو بلس بعض بيطلع يو بلس في، ده هنا عادي طبعا. واقدر اقول هنا انا عندي الفيكتور اي بي بلس بي سي هيطلع اي سي كله طول ما هم في نفس الديريكسيون. تمام؟ وبالتالي اقدر اطلع منها حاجات كتير. لو انا حبيت اعمل ممكن اقول احنا قلنا اي بي بلس بي سي اتجاه اي سي، يبقى اي سي موان اي بي يطلع بي سي، وبيان اي سي موان بي سي ايجال ايه؟ اي بي. برضه هنا لو عندي اي بي بلس بي ا، طبعا اي بي بلس بي ا، اي بي كده وبي ا كده، يعني اي بي هي بي ا بس بالموان، يبقى بلس بعد هيطلع اكيد زيرو. تمام؟ يبقى ا بي ا هي موان ا بي، زي الاوبوزي بتاعها، لو عملت اديسيون بينهم هيطلع لي زيرو. هنا برضو عندي ا بي سي ده تريانجل. طب لو انا واقف عند بوان ا ورحت لبي، بعد كده من بي رحت لسي، من سي رحت لا، يبقى الديبلاسمون في الاخر يطلع ايه؟ زيرو، لان انا كاني ما اتحركتش في المكان. كل ده كان ديستانس، لكن الديبلاسمون في الاخر هيبقى ايه؟ زيرو. يبقى ا بي بلس بي سي بلس سي هتيجي ايه؟ زيرو. هنا في الفيجور ده زي بنتاجون برضو، يعني كنت واقف عند ا، من A ل B، من B ل C، من C ل D، من D ل E، يبقى سيتادير كأني اتحركت من A ل E، يبقى ده الديبلاسمون بتاعي. يبقى AB بلس BC بلس CD بلس DE égale à ايه؟ AE. Règle du parallélogramme pour l'addition de deux vecteurs. AB représente le vecteur U، AD représente le vecteur V. يبقى أنا عندي ده فيكتور U وده فيكتور V، طبعا ده باراليل ده، فأنا عارف إن ده بلس ده égale à ايه؟ ده. يبقى أقدر أقول برضه إن فالور U بلس فالور V est égale à AC، يبقى يبقى U plus V est égal à AB plus AD, ou bien AB plus BC, c'est-à-dire est égal à AC. Alors, يبقى finalement نقدر نقول إن AB plus AD est égal à AC. يبقى الفيكتور ده plus الفيكتور ده égal الدياجونال بتاع ده. déduire la vérité de l'expérience suivante. هنا عندنا ده باراليلوجرام باين. لو خدت بالك ان انت المفروض انت بتقول عندك AB plus AD égale à AC. طب au lieu de dire AC ممكن اقول 2 fois AE. طبعا AE égale EC. يبقى اقدر اقول ان AB plus AD égale à 2 fois AE. Exemple, dans n'importe quel quadrilatère ABCD, prouvez que AB plus DC est égal à AC plus DB. يبقى premièrement همسك التريانجل بتاع ABC التريانجل ده، واقول A B ايجال ايه؟ A B ايجال، انا كنت واقف عند A رحت ل B، ممكن في ديريكسيون تاني، ممكن اروح من A ل C وبعد كده من C ل B، c'est-à-dire A B تيجال AC plus CB، ده premièrement. في التريانجل التاني اللي هو DCB، DCB التريانجل التاني ده، اقدر اقول DC ايجال، هو عايز A B و DC، فانا بجيب A B و DC. DC ايجال كنت واقف عند D ورحت ل C، ممكن اروح من D ل B ومن B ل C برضه، يبقى انا كده اتحركت من D ل C. يبقى عندي deux équations. لو عملت addition بينهم
AB plus DC، يبقى عندي كل الكاتر ترم دول بلس بعض، AC بلس CB بلس DB بلس BC. طيب هنلاحظ ايه بقى؟ هنلاحظ ان عندنا هنا في حاجتين، ال CB وال BC دول سونس كونترير، ان CB و BC كأنه اقدر اقول ان ايه؟ ده ديفيرون، ده اوبوزي لده، يبقى لو عملتهم بلس بعض يطلع لي ايه؟ زيرو. يبقى البي سي كده والسي بي كده سونس كونترير، يبقى ريبونس ايجال زيرو. يبقى A C plus DB هو الريزلtat بتاعي. Exemple, ABCD est un parogramme dont la diagonale se coupe en M. N est le point du même plan. Prouvez que AB plus AD plus 2CD égale à 0. ادي الفيجور بتاعي، عندي ABCD ده باراجرام، M دي الدياجونال se coupe en M، و N دي بوان في البلان، أي حتة حطها كده. فبيقول لي prouver que إن AB plus AD AB plus AD plus 2CM 2CM est égal à 0. طب premièrement أقدر أقول AB plus AC égale AB plus AD égale à AC. دي الرجل بتاعت شار AB plus AD est égal à إيه؟ AC. وممكن أقول au lieu de AC أقول إيه؟ AM 2AM. ليه؟ لأن دي الدوبل بتاعها. طيب يبقى AB plus AC égale à 2AM. طب لو كتبت plus CM يبقى CM دي السونس كونترير، يبقى أقدر أقول إن CM هي السونس كونترير بتاعت AB plus AD. يعني AB plus AD égale à AC و 2CM égale CA عكسها، يبقى AC plus CA ça me donne 0. Si on trace NM نوصل NM كده في الفيجور ده، بيقول لي هنا نمرو بي NA plus NC est égal à NB plus ND. عايزين نعمل مونتري للكلام ده. بريميرمون هحاول اجيب، انا عندي NA وعندي NC، يبقى التريانجل NAC، ركز كده NAC التريانجل ده، انا عندي MN دي جايه في الميليو يعني كانها ميديان، يبقى MN double MN او 2MNM est égal à NA plus NC. يبقى اقدر اقول كده NA plus NC égale à 2NM. De même manière في التريانجل التاني اللي هو NBD برضه عندي MN دي ميديان، يبقى اقدر اقول ان NB plus ND égale à 2 fois NM 2 fois NM. لو عملت اديسيون بين الاثنين وحتى من غير اديسيون ممكن اقول انا عندي ده ايجال 2 ان ام وده ايجال 2 ان ام، سيتادير ان ان ا بلس ان سي ايجال ان بي سور ان دي، وده اللي هو كان عايزه في الديمونستراسيون. دوزيام سوستراكسيون دو فيكتور جيومتريك. طبعا زي ما احنا اتفقنا ما في بلس اكيد في موان. احنا اتفقنا من شويه ان انا ممكن ده اللي اقدر اقول ان الفيكتور بتاعي ا سي بلس سي بي ايجال ا بي، يبقى لو عملت AB moins AC ça me donne ايه؟ CB. يبقى AB moins AC تيجال CB. طبعا احنا اتفقنا احنا ممكن في الفيكتور ممكن نكتبه B بس او A بس لو جاي طالع من الاوريجين، فانا عندي ال AB فيكتور ده ممكن اعتبره عباره عن ال OB moins OA c'est-à-dire فيكتور B moins فيكتور ايه؟ A. يبقى لو عندي A 7 moins 1 و B 2 5 يبقى عايز اجيب AB، خلي بالك الرجل هنا هتبقى بالعكس، يبقى B moins 1 بعمل B moins 1 البوان B اللي هي 2 5 moins البوان A اللي هي 7 moins 1، يبقى 2 moins 7 ça me donne moins 5 et 2 moins 1 ça me donne 6. Exemple ABCD est un parogramme tel que A مديني 2 moins 1 B 7 1 C 4 4. Trouver les coordonnées du point D. طيب اوريدي في الباراجرام احنا عارفين ان الكوتي اوبوزي سون ايجو وباراليل، يعني ايكيفالون في الفيكتور، يعني ا دي فيكتور est égal à بي سي فيكتور. طب الا دي اللي هي دي موان ا، طب والبي سي برضه سي موان بي. عايزين الفالور دو دي، هنودي الموان الناحيه الثانيه بالبلس يبقى ا بلس سي موان بي. عندي فالور دو ا، عندي فالور دو سي، عندي فالور دو بي، هعمل ا بلس سي موان بي. Ça me donne 2 plus 4 moins 7 ça me donne moins 1. Moins 1 plus 4 moins 1, ça me donne 2. Il va le coordonnée du point D est égal à moins 1 et 2. Exemple, si 3n moins 2ab égale à 3cb plus 5ab, prouvez que n est égal à ca. Premièrement, on règle مدياني كاتب لي كده، أنا هودي moins 2ab دي الناحية الثانية بالبلس يبقى plus 2ab premièrement. وعندي هنا خلي بالك برضو في حاجة كاتب لي n égale à ca.
عايز يعمل ديمونتري للكلام ده، فبيبعيني على الديمونستراسيون اللي انا عايز اوصل لها. 3 سي بي لو عملت 5 بي ا بلس بدل 2 ا بي اكتبها موان بي ا، عملت ايه الاوبوزي، بدل ا بي كتبتها بي ا، يبقى لازم اغير السين، او ليو دو بلس هعمله ايه؟ موان. يبقى لما اقول 5 بي ا موان 2 بي ا كده يطلع لي 3 بي ا. طيب لو عملت يبقى ان ايجال 3، خد ال 3 فاكتور كومان هيفضل لي سي بي بلس بي ا. طبعا سي بي بلس بي ا ça me donne سي ا. alors 3n égale 3 سي ا، يبقى n seulement est égal à سي ا، بسمبليفي على الايه؟ 3. Et merci pour votre attention et au revoir.